السلام عليكم احبابي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وفي افضل الاحوال. الوصفه ديالنا اليوم هي بسطيله مغربيه اللي كل البيوت كتعرفها، بسطيله ديال الدجاج واللوز بطريقه تقليديه وبشرح مبسط، وان شاء الله نتمنى انها تعجبكم وتجيكم سهله في التحضير ديالها. وما تنسوناش بتعاليقكم باش دائما نقدم لكم الجديد. بالنسبه للمقادير اللي نحتاجوا للوصفه ديالنا: 3 كيلو ديال البصله البيضاء مقطعه مقسومه على 4 ومشنفه بهذه الطريقه هذه. غنحتاجوا 3 ديال المعالق كبار ديال القزبر ومعدنوس مقطعين رقاق، جوج معالق ديال الملحه، ودائما كيف ما كنقول في الطياب الملحه كتبقى على حساب النوع اللي كنستعملو. ثلاثه د المعالق صغار ديال السكينجبير، جوج معلقات صغار ديال البزار، معلقه ونص ديال الخرقوم، دائما معلقه صغيره. بالنسبه للقرفه غنحتاجو 3 ديال المعالق كبار ديال القرفه، وفي النهايه غنحتاجو دويمه ديال الزعفران الحر. هادشي كله غنخلطوه مع البصله ديالنا. هكا كتشرب لي قامه. من بعد غنحتاجو 5 كيلو ديال الدجاج، غيجينا فيه الا لقينا الدجاج كبير غنحتاجو غير 2 دجاجات كافيين. ناخذهم نديرو بحال هكا بالبصله باش كياخذوا حتى هما القامه اللي درت فيها. نحكوهم مزيان ديك البصله اللي شرملنا باش يدخل فيهم التشرميله ديال البصله كامله. هذا الدجاجه ديالنا الاولى، ناخذ الدجاجه الثانيه حتى هي بنفس الطريقه. غنقلبوهم هكا على الصدر ديالهم. اللي ما عندوش طنجره كبيره يقدر يطيب البصله هي الاولى حتى طيب، وعاد يرجع يصفيها وياخذ داك الماء ديالها يديرو على الدجاج ويسد عليه. غنحتاج من بعد كاس ديال الماء كبير، ما ديروش كثر لان البصله كتطلق الماء، ونص كاس ديال الزيت صغير. حيت مازال غنرجعوا في الوصفه نزيدوا مقادير اخرين. فوالا ما غنزيدو عليها حتى حاجه، غنغطيوها ونخليوها حتى غطيب عاد نرجعوا نكملوا. فوالا من بعد ما طابت البصله هي والدجاج ديالنا نقليو البصله. غنحتاجو نص كاس ديال الزيت صغير، معلقه كبيره ديال السمن هي اللي غنقليو بها، هذه هي البصله ديالنا. من بعد ما طابت وسكترناها هي مازال غتزيد تنشف، داكشي علاش كنرجعو نديرو لها السمن والزيت. وفي نفس الوقت غنحتاجو 12 الحبه ديال البيض. ها هي هلا غنضربوها بهذا الشكل هذا، ماشي بالضروره انها تخلط بزاف. وغنزيدوها باش هادشي كله غنرجعوه فوق البوطه. غنزيدو شويه ديال الخرقوم،
هنا ومعلقه مروطه ديال القرفه. هادشي راه كنكونوا دقنا الملح، هي الحاجه الوحيده اللي خصنا نرجعوا نضيفوها. الملحه ديالنا مقاده ما غنحتاجوش نزيدوها. هادشي كامل غادي نديرو فوق البوطه ونبقى نقليه حتى غتنشف ديك البصله ما يبقاش يبان البيض مره. هذا نتوما شفتوا كي ولات ندير البصله والبيض دابا نبقى نقليهم حتى ينشفوا في مره تماما ميبقاش الماء. تخافوش واخا تحرك لكم الطاوه ماشي مشكل، انا خصنا هاد الماء هذا اللي كيبان الوسط ما خصوش يبقى حتى تنشف مره. فوالا هي البصله ديالنا مورا ما تتقلى مع البيض هادشي اللي كيبقى فيها. قليوها مزيان شوفوا كي ولات كيبقاش يبان لا بصله لا بيض. هنا غنخليها ها هي مازال كتفطر، غنخليها تبيت ليله كامله في الشبكه. من الافضل انكم تصايبوا الاقامه اليوم ومطويوها حتى لغد لي باش تعطيكم نتيجه احسن. انا غنبيتها ليله عندي كوموند حتى لغد ليه عاد باش غنطويها. هذا بالنسبه للبصله. غندوزو دابا للدجاج. فوالا هذا الدجاج ديالنا حتى هو مورا ما طاب كنخليه حتى كيبرد، كنفسخو كنحيد له العظام. نتوما كي كتشوفوا هنايا عندي 5 كيلو ديال الدجاج حيت عندي بسطيله كبيره اللي غندير. من بعد كناخذو غنفركتو بهاد الطريقه هذيك كما تشوفوا في الصوره. محيده له الجلده محيده له كلشي الكراوش كلشي، كنفسخو بهذا الشكل هذا باش كيجي باين. فوالا هذه هي البصله ديالنا اللي قلينا من بعد ما بات نشفات في مره. غادي نزيد عليها 50 غرام ديال السنيده. انا ما كنقليهاش بالسنيده باش ما كتمليش بزاف، كنخليها حتى كتنشف وتبرد عاد كنضيفها ليها. فوالا زدنا عليها 50 غرام سنيده نخلطها معاها مزيان. هاد الطريقه الميزه ديالها ان ما تيبقاش بان لا بصله لا بيض. حنا ملي نخلطها غنزيد الدجاج ديالي اللي فرتت هنا وغنخلط الكل نخلطهم بجوج مع بعضياتهم. الحشوه الاولى ديالنا هي وجدات. دابا غندوزو للوز. بالنسبه للوز عندي كيلو ديال اللوز فسختو وقليتو وهرمشتو هكا. غنزيد عليه 450 غرام ديال سنيده رقيقه، معلقه كبيره ديال القرفه عامره، نخلط هادو هما الاولين مع بعضياتهم باش السنيده تندمج ليا مع اللوز قبل ما نفسكو. من بعد غادي نزيد نص كاس ديال الماء زهر، ونص كاس ديال الزبده دايبه. ما وجدنا الحشوه ديالنا كامله اللي غنحتاجو الدجاج واللوز درنا له الاقامه ديالو. غنوريكم الطريقه باش كنطوي البسطيله. هي طريقه سهله واي واحد يقدر يطوي بها بسطيله كبيره ديال المناسبات. غنحتاجو زلافه ديال الزيت غنخوش كلها في مره، غنخلط الوقع هكا. ندهنو الصينيه ديالنا
نبداو ناخدو الورق بهذا الشكل. انا كنستعمل ورقه ديال البخار. ورقه البخار كتكون رقيقه، دابا الميزه ديالها يعني كل حطه غندير فيها جوج ورقات ملاصقين مع بعضياتهم. ها الورقه الاولى كنحطها بحال هكا. هي في المجمل غنحتاجو 600 غرام ديال الورقه. هنا غنحط الاولى بهذا الشكل هكا، تكون خارجه على برا. عاوتاني نحط بنفس الطريقه من الجهه الاخرى حتى هي خارجه. نحط واحده اخرى من هنا. دائما كنحطهم خارجين لبرا، والاخرى من الجهه المقابله، يعني عندنا 4 ديال الجهات مقابله. من بعد غادي نرجع بنفس الطريقه ولكن في الفراغات، وغندخل الورقه. ها نحط هنايا عاوتاني جوج. هنا راني بديت كندخل. نحط من جهه اخرى جوج. هنا نحط من هنايا جوج اخرين. قلنا هذاك الوسط. هنا غنحتاجو غير نص ورقه، نص ديال الورقه نطوي على جوج بهذا الشكل، وغنحطوها هنايا. فوالا هنايا كنسرحوها بطريقه باش تجي متساويه، تجي جهه عامره وجهه خاويه. بعد ما سرحنا الحشوه ديالنا ديال الدجاج غنزيدو نسرحو اللوز بنفس الطريقه. فوالا كنبداو نجيو سهله كيما كنجيو اخر ورقه هي اللي غنبداو بها. بهاد الطريقه هادي القنوط كنخشيهم في الجناب. نجي عاوتاني هادي بنفس الطريقه نجيب هاد القنوط فوق. نص ورقه اللي بقى لينا من قبيله نصدرنا لتحت، والنص دابا غنديروه هنايا. نعاود ناخد الزيت. ما محتاجينش الزبده لان ورقه البخار كاع ما كتحتاج نستعملو فيها الزبده، هي اصلا كتجي فتيه. الزيت غير باش كتخليها مقرمشه. هذا نفس الشيء اللي درنا هنايا نعاودو نكررو العمليه نفسها نعاودوها هنا. تجي هذه الحته المقابل ديالها. ناخد هادي
فوالا حنا لفينا البسطيله ديالنا. متزيروش يديكم في هذا الاخر باش ما تجمعش، تبقى على قد الصينيه. انا خدت عندي هنايا بيضه مضربه مع معلقه ديال السنيده. اش كنديروا معاها سنيده باش داك السنيده ملي كتذوب في الطياب كتلصق مزيان، كتلصق الورقه ما تطلعش. لاحظتوا ان الورقات ساهل باش تحسبوهم، عندكم 4 في 4 8 جوج ديال التحت هي 10 والوحده اللي قسمناها هي 11 والاخرى اللي غنسدو بها من الفوق هي 12 ورقه في المجموع كامل اللي غنحتاجو. فوالا فاش نجي نسدو نحتاجو غير ورقه واحده، ما غنديروش جوج. وغنرجع ندهن مره اخرى بالزيت. ما تخافوش من تبان لكم لاكاط ديال الزيت كثيره، راه ما كثيرش، راه ما كتجيش مدمه نهائيا. لاحظتوا اننا في الطياب ديال القمه ما استعملتش الزيت بزاف. فوالا هنا البسطيله ديالي هي واجده. دابا غندخلها للفران عندها واحد ساعه الا ربع حتى ساعه ديال الطياب. ما كنجهدش العافيه، كنسخن الفران مزيان في الاول ومن بعد كنقص العافيه في مره وكنخليها طبع على خاطرها. هذا هو الشكل النهائي ديال البسطيله ديالنا. انا زينتها باللوز افيلي مع السكر بالعسل والخلطه بشكل بسيط. كيبقى تزيين شي حاجه اللي كل واحد كيفاش كيبغي يقدمها. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، تكون الشرح ديالي يكون مبسط وصل للجميع. ابوناو وديروا لي جيم باش تدعموني، ونتلاقاو في وصفات قديمه.